السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمك الكريم يا أخي؟ اسمي راشد محمود. كيف حالك يا أخي الكريم؟ أنا بخير والحمد لله، وكيف أنت؟ أنا أيضا بخير وعافية والحمد لله على ذلك. من أين أنت يا أخي؟ أنا من قرية يراي، هي تقع قريبة من مدينة بونس. أشكرك أخي العزيز. ماذا تعمل يا أخي الكريم؟ أنا طالب في الجامعة. ما شاء الله بارك الله. ما اسم جامعتك؟ اسم الجامعة التي أدرس فيها الجامعة الإسلامية ضياء العلوم بونس. في أي صف تتعلم أنت؟ أنا أتعلم في الصف الثالث. أين تسكن أخي الكريم؟ أنا أسكن في محجر الجامعة. ماذا تدرس في المدرسة الإسلامية؟ أدرس فيها العلوم الدينية ما فيها الأحاديث الشريف والعلوم التفسير والعلوم الفقه وأصول الإنجليزية والحاسوب. أخي الكريم جوابك ممتاز. متى أسست هذه الجامعة؟ أسست هذه الجامعة ضياء العلوم عام 1974 الموافق عام 1393 من الهجرة. أين تقع هذه الجامعة؟ تقع هذه الجامعة المنطقة الحدودية لولاية جامو كشمير في مدينة بونس. ما اسم مؤسس الجامعة؟ مؤسس الجامعة فضيلة الشيخ غلام قادر حفظه الله ورعاه. أدعو الله تعالى أن يعطيهم الصحة والعافية دائما، وشخصية عظيمة لنا خاصة ولأهل بونس عامة. ما اسم نائب مدير الجامعة العربية؟ اسم نائب مدير الجامعة سعيد أحمد حبيب حفظه الله. كم عدد المعلمين والمعلمات في الجامعة؟ هم حوالي 5-8 معلمين ومعلمات. ما هو عدد الطلاب والطالبات في الجامعة؟ عدد الطلاب هم حوالي 840 طالبا وطالبات. كم سنة مضت على تأسيس هذه الجامعة؟ الحمد لله، لقد أكملت جامعة 50 عاما على تأسيسها. ما شاء الله. كم قسما توجد في الجامعة يا أخي الكريم؟ نوجد في الجامعة 3 أقسام، 3 منها كبيرة وصغيرة. الأول جامعة ضياء العلوم من دورة الأطفال إلى دورة الحديث الشريف، والثاني جامعة الطيبات من الابتدائية إلى دورة الحديث الشريف، والثالث المدرسة الثانوية. أول شخصية عظيمة من زار الجامعة؟ أول مرة زار وتشرف فضيلة الشيخ حكيم الإسلام القارئ محمد طيب نفر الله مرقده وبرد الله مزعه، رئيس الجامعة دار العلوم ديوبند السابقة. من الذي قام بتدريس الحديث الشريف الأخير لجامع صحيح البخاري أول مرة؟ فضيلة الشيخ السيد أرشد مدني هو الذي قام بتدريس الحديث الشريف من الأخير في هذه الجامعة أول مرة على تقديم 14 سنوات. أشكرك أخي العزيز على هذه المعلومات التي لم أكن أعرفها من قبل. أنا أشكركم شكرا جزيلا أن تعطيني الفرصة الثمينة. أنا أشكرك أيضا، رافقتك السلام، إلى اللقاء، مع السلام. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله.